السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام متتبعين قناة تعليم الكهرباء من الصفر. في حلقتنا اليوم إن شاء الله كما وعدتكم في حلقات لكم كما درت كيفية توصيل إقلاع المحركات التحريضية ثلاثيات الطور ذات حلقة الانزلاق أو لو مونتاج d'un moteur synchrone triphasique par élimination de résistance rotorique. كما قلت لكم درت هذا التوصيل، قلت لكم نشرح لكم في حلقة القادمة إن شاء الله المخطط. فوالا رانا في وعدنا إن شاء الله، رانا نشرح لكم اليوم إن شاء الله المخطط الإقلاع المحركات التحريضية ثلاثية الطور ذات حلقة الانزلاق. كما راكم تشوفوا اولا قبل ان نبدا في الشرح في هذا المخطط نذكروا بلي هذا المونتاج او هذا الاقلاع لا يمكن لهذا النوع من المحركات بدون مقاومات، استدير ما نقدروش نستعملوه بدون مقاومات. اقلاع توصيل على التسلسل مع دوران المقصور، استدير ندير هاد لي ريزيستانس اون سيري افيك لو روتو تاعنا، أي وصل التغذية إلى ملفات ثابت استدل الستاتور عند كون الملفات الدورانية موصولة مع كامل المقاومات من دارة الدوران، ويصل المحرك عندها إلى عزيمة الاسمي وتياره الاسمي. وبين المقارنة استدل كان نقارنوا هذا المونتاج بلي مونتاج واحد آخرين، هذا عنده الإيجابيات وعنده السلبيات بيان سور. من الإيجابيات تاعو عنده العزم جيد جدا بالنسبة لتيار الإقلاع، استدير الكورون دي ديماراج، إمكانية تغيير التيار وعزم الإقلاع لا للانقطاع في التغذية خلال الإقلاع. أما السلبيات، هذا المونتاج أو هذا التوصيل مكلف، استدير يكون غالي شوية باسكو يتطلب وجود مقاومات الإقلاع، استدير لازم يكون عنده المقاومات الإقلاع. وين نستعملوا هذا المونتاج؟ هذا المونتاج وين نلقاوها؟ ما نلقاوهاش في لي ديماراج خفاف هكذا، استدير نلقاوها اون جينيرال في الاندستري. هذا المونتاج باغ اكزومبل عندنا لا ماشين تديماري اون شارج، ما على باليش كيما الرافعه باغ اكزومبل اكسيتيرا. ليسونسيال الموتور اللي يديماري اون شارج، باغ اكزومبل كاين برودوي داخل لا ماشين، استدير هذا الموتور لازم يديماري والبرودوي راه داخل. باش يديماري اون شارج يلزم له ان كورون دو ديماراج او كورون دو رابيل تري امبورطون، استدير الكورون هذاك يكون يكسر 10 مرات عفوا على هذاك الكورون نورمال تاعو. باغ اكزومبل اذا يكونسومي 100 بالك في هذا الديماراج يكونسومي 300 او 600. فوالا المهم دروك نبداو نبريزونطيو الشيما تاعنا. هنا عندنا الديجونكتور ولا تقدروا ديروا لو بورت فيزيبل. انا درت هذا الديجونكتور باسكو عنده 3 فازيناتر كما راكم تشوفوا. وعندنا ان رولي تيرميك كما راكم تشوفوا لهنا مكتوب فيه الاف، وعنده لي زونطري تاعو 1 3 و6 عفوا 3 و5، وعندنا تحت لي سورتي تاعو 2 4 6، وعندنا الكا ام 1 اللي رايح ديريكتومون للستاتور كما راكم تشوفوا لهنا. هذا الموتور تاعنا تريفازي كورو التيرناتيف. ولهنا كما راكم تشوفوا الداخل سيتان ستاتور، استدير الرمز تاع الستاتور ولي سورتي تاعو ديريكتومون نديروهم اون سيري افيك لي ريزيستانس كما راكم تشوفوا. عندنا الار 1 والار 2 كما راكم تشوفوا. دونك يجي الكورون يعقب كاع لي ريزيستانس هادو ومن بعد يكري لو نتر ارتيفيسيال لهنا في هاد لاشينت باش نديمينويو الكورون تاعنا كما راكم تشوفوا. دونك عندنا دو سيري دو ريزيستانس، هذا نقدروا سي ان ديماراج بار إليميناسيون دو ريزيستانس روتوريك ا دو طون، ستادير عنده وقتين
ستادير المره الاولى يكونوا لي ريزيستانس في زوج، ومن بعد المره الثانيه يكونوا غير هاد لي ريزيستانس كما راكم تشوفوا الار 1، ومن بعد المره الثالثه يخرجوا كامل لي ريزيستانس كي يكسيتي هاد الكونتاكتور، يبقاو مع هاد الحلقه او مع الكا ام 3 كما راكم تشوفوا. دروك نشوفوا ثاني السيركويت كوموند. دونك عندنا النتر جاي اون بلو الفوق كما راكم تشوفوا، اون بلو نتبعوا هذا النتر تاعنا كما راكم تشوفوا، وعندنا لا فاز جايه ديريكتومون ابري لا سورتي دو ديجونكتور كما راكم تشوفوا. راحت البوطون اري الاس ا كما راكم تشوفوا، دخلت في ال11 وخرجت من ال12، ومن بعد نروحوا نكريو لو بوين دو كونيكسيون في لي زوزين، نلقاو سي دي باريت دو كونيكسيون افيك دي روبير. هنا ما درناش لي روبير باسكو ماشي ما درناش نورماليزي ولا باسكو بور اكسبليكي برك ليكسبليكاسيون لو برينسيپ دو فونكسيونمون تاعو. ومن بعد هنا عندنا الاس 2 سي ان بوطون مارش اللي هو اوفر اوروبو او نورمالي اوبن ان انجلي. دونك تلقاو مكتوب ان اون في البوطون بوسوار، ولا هنا تلقاو مكتوب ان اس ان سي عفوا ان سي، ولا هنا كما راكم تشوفوا سي ان كونتاكت اوكسيليير اللي تبع هاد لابوبين كا ام 1 افيك لو رولو تومبوريزاتور كما راكم تشوفوا. كي تشوفوا هذا السيمبول سي اون بوبين دان كونتاكتور افيك لو رولي تومبوريزاتور. دونك عندها الكا ام 1 عندها هذا لاكروا كما راكم تشوفوا في الجهه اليسرى، وعندها لا رونتري تاع الا 1 والا 2 رايح للنتر كما راكم تشوفوا. هنا سي ان كونتاكت اوكسيليير اوفر اوروبو او الان او 13 14، ستادير ندخلوا في 13 ابري لا سورتي دو بوطون اري، نروحوا للدخله تاع الكا ام 3 الكا ام 1 بليطون، ومن بعد كي نخرجوا في ال 14 نروحوا لابوبين تاعنا كما راكم تشوفوا نتبعوا هذا الشيما. دروك هنايا عندنا لو كونتاكت اوفر اوروبو en même temps c'est un contact temporisé, c'est-à-dire كي تكسيتي هذا لابوبين ابري ان طون لي ريغليناه بالك 20 سكوند ولا 10 سكوند يسكر هذا الكونتاكت، c'est-à-dire كي تكسيتي هذا لابوبين ابري ان طون يسكر هذا الكونتاكت وتكسيتي لابوبين كا ام 2 افيك لو رولي تومبوريزاتور ثاني كي يدخلنا لو دوزيام طون. دونك الA1 جينا من لا سورتي تاع 68 رحنا للA1 تاعنا والA2 رايح للنتر، ولا عندنا ثاني هنا الكا ام 2 كما راكم تشوفوا 67 68 او الان او c'est-à-dire c'est un contact over Europo بالانجلي normally open c'est-à-dire c'est un contact over Europo. ومن بعد الخرجات تاع 68 c'est-à-dire نجيو توجور من لا سورتي تاع لو بوطون اري كما راكم تشوفوا ال 11 وال 12. كي نخرجوا من ال 12 قلنا نكريو لا باريت دو كونيكسيون، ابري لا باريت دو كونيكسيون هذه تروح للدخله تاع 67 دو كا ام 2 كما راكم تشوفوا تومبوريزي سي ان كونتاكت تومبوريزي اوفر اوروبيو. كي تكسيتي لابوبين تاعنا كما فهمتكم في هذا الكونتاكت، كي تكسيتي هاد لابوبين ابري ان طون دخلنا هاد لابوبين الكا ام 3 هنايا اللي نليمينيو كاع لي ريزيستانس. دروك كيفاش تمشي الحاله، ستادير ابري لاكسيون سور الاس 2 نضغطوا على الاس 2 تكسيتينا هاد لابوبين او ميم طو يبدا الحساب ويسكر هاد الكونتاكت كما راكم تشوفوا الكا ام 1. كي تسكر هاد الكونتاكت c'est-à-dire après un temps وزيد يسكر هذا الكونتاكت ça veut dire l'excitation de la bobine هذه تاع الكا ام 2 ويسكر هذا الثاني c'est-à-dire المره الاولى كي نضغطوا هنا تكسيتي هاد لا بوبين تسكر هاد الكونتاكت اوكسيليير تاعها او ميم طون تسكر لي كونتاكت برينسيبو تاع الموتور تاعنا. ça veut dire الموتور تاعنا كان
m'alimenter avec des résistances en série avec le rotor تاعنا كما راكم تشوفوا. دونك يتسكر هذا الكونتاكت برينسيبال، دونك l'alimentation تجي هكذا. دونك فوالا نتبعوا لي فاس ديريكتومون هكذا. دونك يجي لهنا ومن بعد يجي هذا لا ريزيستانس يترافيرسي ويزيد هذه ومن بعد يجي لهنا هكذا وهكذا. ستادير هنا نكريو لو نت ارتيفيسيال ولا سيتي اون بوكل كما راكم تشوفوا. الان نشوفوا عفوا ومن بعد ابري ان طون كما قلنا تكسيتي هاد لابوبين تو كا ام 1 كما راكم عفوا كا ام 2 واش يصرى يغلقوا هاد لي كونتاكت. حنا نعرفوا كامل لو كورون il choisit le plus court chemin c'est-à-dire الطريق باللغه العربيه الطريق اللي قريب ليه. يختار الكورون وهو شده التيار يختار الطريق اللي قريب ليه. دونك واش يصرى كي يتسكر هذا الكونتاكت ça veut dire on a éliminé les résistances R2 بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا. دونك يولي الكورو تاعنا يجي هكذا ça veut dire الطريق قريبه دونك يروح منا باسكو ما كانش لا ريزيستانس ما كانش لوبستاك. دونك يجي منا هكذا. دونك تبقاو لا سيري دي ريزيستانس هادو. ابري ان طون ثاني تكسيتي لا تروازيام بوبين c'est-à-dire ابري ان طون يغلق هذا الكونتاكت تكسيتينا لا بوبين كا ام 3 ويسكروا هاد لي كونتاكت. واش يصرى كي كسيتي هاد لي كونتاكت صافي دير الكورو تاعنا كيولي لهنا يروح ديريكت هكذا صافي دير ولا لو كورون نورمال تاعو c'est-à-dire الموتور تاعنا كان مديماري ويروح ديريكتومون الكونتاكتور الكا ام 3 صافي دير on a éliminé tous les résistances في هاد الحالة. دونك نبداو نديرو ان ايساي نروحو نشعلو فوالا. دونك نضغطو على الديجونكتور تاعنا كما راكم تشوفوا نروحو نضغطو على الاس 2 كما راكم تشوفوا راه اكسيتيت هاد لابوبين ابري ان طون اكسيتيت هادي وقيل الوقت بزاف شويه استنى دونك نشوفو نقصو في الوقت نعاود نسكر الديجونكتور تاعي باش نقص شويه في الوقت برك. فوالا كان سيكوند دونك نديرو 10 سيكوند باغ اكزومبل نروح ثاني لهنا نديرو سيكوند باش تشوفوا الانترفال دو طون اللي كان مع لي دو بوبين هادو. فوالا هكذا. دونك نعاود نديرو ليسي نشعلو الديجونكتور تاعنا كما قلت لكم قبيله نضغطو على الاس 2 اللي هو البوطون مارش نضغطو على اس 2 كما راكم تشوفوا غلق هذا الكونتاكت اكسيتيت لابوبين كا ام 1 كما راكم تشوفوا الكونتاكت هنا مغلوق دونك الكورو تاعنا يفوت ديريكت مع لي ريزيستانس. ابري انتو كما راكم تشوفوا اللي باسي ديريكتومون او كا ام 2 كما راكم تشوفوا هذا الكونتاكتور مسكر دونك الكورو تاعنا يفوت منا. فوالا ابري ان طون ثاني عاود سكر هذا الكونتاكتور كما راكم تشوفوه لهنا ثاني سكر دونك الكورو تاعنا يفوت منا الموتور تاعنا يمشي نورمال c'est-à-dire à l'état normal. Donc le démarrage on a éliminé le courant d'appel ou le courant c'est-à-dire qui est important. Voilà كما راكم تشوفوا في هذه الصورة. دونك إذا حبينا نقفلو نضغطو على الاس ا كما راكم تشوفوا ضغط على الاس ا لي بوبين كامل كما راكم تشوفوا طافيين. نعاود نشعلو نضغطو على الاس 2 كما راكم تشوفوا هاو لابوبين هادي نخليوها يمشي وحدو باش تشوفوا c'est-à-dire لو برينسيپ تاعو. فوالا نستناو فوالا كما راكم تشوفوا راه دخلت دروك الكا ام 2 ومن بعد يدخل الكا ام 3 ابري ان طون ثاني كما راكم تشوفوا. فوالا دروك دخلوا كامل دونك اون اليمينينا لي ريزيستانس كامل. الى هذا لقد وصلت الى نهايه هذا الشرح. اتمنى انني وفقت في هذا الشرح. اذا لديكم اي سؤال خليونا في لي كومونتير وهضروا لنا في لي كومونتير تاعكم. اللي يحب هذا الشيما نوجدوه نسقموه باسكو هنا بوتيتر كان انفيزيبل شويه
سي بور سا طولت في الشرح معكم، ما نقدرش نديرو اكثر من هكذا، بصح كي نعاودو له بالابليكاسيون باش تشوفوا الشيما مليح. دونك الى هذا لقد وصلت الى نهاية هذه الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى الحلقة القادمة ان شاء الله.